الان بندشن شعر فهد المالكي. الله، تغمز ولا ما تغمز؟ والله شكله تغمز ولا ما تغمز؟ بدر بنيدر ناصر تعالوا. لا فوق، انا ابو شكله غبي، شكله غبي، شكله غبي، وشكله غبي. تدشين. لا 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 دقيقة، ابو منصور، ابو منصور، لا دقيقة، ناصر ناصر دقيقة، اني طالب كلام. ان كان هو راضي ما احسن. لا لا، احنا ما نبيه راضي، نبي زعلان. فجأة surprise. افا دحين تو قالت تدشين. جميل والله يا فهد. الصداقة والله. خلنا نشوف الشعر. لا لا ما عليه، وخر. يلا تدشين. فهد يا اخي صالح، والله حلوة جديدة تشيل. فهد هاد حبيبي، فهد هاد. ابو منصور، ابو منصور، لا لا. لا لا، ابو منصور، ابو منصور. الى متى كذا؟ الى متى؟ الى متى؟ الى قيام الساعة. اصبر شوي. لا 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 لا، ابو منصور، ابو منصور، الله يلعن ابليسك. لا تكفى ابو منصور، تكفى ابو منصور. شرب سعادة انت ترخم امس. يا ربع جيتكم يا ربع. لا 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 بدر. ترى كذا انا ما يدخل، والله الرجال يقرب على انسان. يا رجال امر الله من ساعة خلاص. لا يخرب. ناصر ناصر ناصر. الله يسلمك. محمد رسول الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يهديك يا ابو منصور. تدشين شعر فهد المالكي، الحمد لله. يبينا كيك الحين. شوفوا يا الربع، ها انا شعري ها كدش. ايوه. ومسوي يعني الصراحة مسوي بعض التدشينات في شعري، لكن من اللي سمح لك؟ من اللي سمح لك؟ من اللي سمح لك؟ من اللي سمح لك التدشينات؟ وش ذا الشعر الناشف؟ لا لا خلاص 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 يا الربع. خلاص تعال تعال، ترى بوجهي تعال. اول مرة اشوف واحد يهرب كذا، يشرب كذا. خلاص يا ربع. قول من احسن.